أهلا بكم في حلقة جديدة. في هذه الحلقة سوف نناقش كم يستغرق إصلاح إطار الدراجة. فاليوم الجو بارد جدا، وآخر ما أريد أن يحصل هو حدوث ثقب في الإطار. حييتم وطاب محياكم في حلقة جديدة من قناة الدراج العربي. في هذه الحلقة نكمل حيث انتهينا في الحلقة السابقة، فقد ذكرنا أنه من الضروري أن تحمل معك عدة إصلاح الإطار، ولكن بالتأكيد ليس من المنطقي أن تحمل معك هذه العدة من دون أن أبين لك كيفية إصلاح الإطار الداخلي والخارجي للدراجة. فلو فرضنا أنك سائر في طريق وواجهتك هذه المشكلة، كم يا ترى سوف يستغرق منك إصلاح إطار الدراجة؟ ربع ساعة مثلا؟ أم 10 دقائق؟ أم حتى 5 دقائق؟ هل هذا ممكن؟ سوف نعرف الإجابة على هذا السؤال في هذه الحلقة. ولتسهيل التصفح هذه الحلقة فقد قمت بتقسيمها إلى 3 أقسام أساسية. إذا ضغطت على شريط الحلقة سوف تظهر لك هذه الأقسام. القسم الأول هو كيفية إبدال الإطار الداخلي للدراجة، وهو الأمر الأكثر شيوعا بين الدراجين لسهولته، ولكن عليك أن تحمل معك إطارا داخليا احتياطيا. القسم الثاني وهو كيفية إصلاح الإطار الداخلي، ذلك تحتاج قطعا داخلية لتصليح الإطار الداخلي. والقسم الثالث والأخير وهو كيفية إصلاح الإطار الخارجي، ولكن بشكل مؤقت. إذن ها نحن ذا نبدأ الآن عملية إبدال الإطار الداخلي. نبدأ العداد الآن.
انتهى الوقت، وهذا الإطار هنا وبضغط صحيح. وربما لو أنني أمضيت ذلك الوقت الذي بحثت فيه عن المنفاخ في نفخ هذا الإطار لكان الآن في وضع أحسن، ولكن لا بأس. أولا نقوم بنفخ الإطار الداخلي. بإمكاننا بسهولة أن نسمع مكان الثقب ونقوم بتعيينه بهذا الطبشور. إخراج الهواء، نقوم ببرد المكان الذي حددناه سابقا لكي يكون جاهزا ونظيفا. المادة اللاصقة، ثم نتركه قرابة الدقيقتين حتى ينشف. مرت دقيقتان الآن. نقوم الآن برفع المادة اللاصقة بهذا الشكل، ومن ثم نقوم بوضعها على المكان الذي وضعنا عليه الصمغ. اضغط عليها بقوة. كل شيء في مكانه الآن. بإمكاننا الآن أن نرفع هذه القطعة الإضافية من فوقها، من فوق القطعة الأساسية، وبذلك نكون انتهينا من عملية الإصلاح. الآن نصل إلى المرحلة الأخيرة، وهي التأكد من أن هذه العملية تمت بنجاح، وذلك عن طريق نفخ الإطار مرة ثانية، ولكن ليس إلا ضغط عال جدا. نستمع إن كان هنالك تسريب للهواء. لا يوجد، والضغط ما زال على حاله. في الصباح قم بفحص الإطار الخارجي بالتأكيد إن كان قد نزل الضغط فيه، للتأكد من أن العملية تمت 100%. تذكر أن تبقي على الإطار الداخلي في المكان نفسه الذي خرج من الإطار الخارجي، ومن ثم تقوم بنفخه قليلا. وبعد أن تنفخه، عندما يتبين لك مصدر الثقب في الإطار الداخلي، بإمكانك تحديد المكان نفسه على الإطار الخارجي. فباستخدام هذه الطريقة حددنا بسهولة هذا القطع الذي نشاهده في الصورة. إن حدث قطع في الإطار الخارجي، احمل معك قطعة مثل هذه، والتي بالإمكان وضعها في حقيبة الدراجة، ومن ثم إصلاح الإطار الخارجي بها بشكل مؤقت مثل ما فعلت هنا. وبذلك يمكنك إتباع ذلك بوضع الإطار الداخلي، ومن ثم تحل هذه المشكلة بسهولة. إذن ها قد وصلنا الآن إلى ختام هذه الحلقة، ولكن قبل أن أختم دعوني أتوجه بجزيل الشكر لكل من شاهد وشارك هذه الحلقة والحلقة السابقة مع أهله وأصدقائه، فذلك حقا يعني لي الكثير. ومن باب العرفان بالجميل أود أن أتوجه إليكم أحبتي بأبيات للجواهر أنقلها بتصرف، فأقول: حللتم مثل ما حل السحاب، وطبتم مثل ما طاب الشباب، نسر بقربكم ونساء بعدا، كأنكم المثوبة والعقاب، حنانيكم إن القناة منكم، ونحن الأهل فيكم والصحاب. حتى نلتقي مرة ثانية، دمتم بخير.